ذات مرة ذهب شاب اسمه عزوز ليعمل عند الميكانيكي، وفي أحد الأيام قال لصاحب الورشة: أنا أعرف رئيس الحي. صاحب الورشة لم يصدقه، وبعد أيام مر رئيس الحي من أمام الورشة وسلم على عزوز سلاما حارا. صاحب الورشة أعجب بعزوز وقام بزيادة راتبه، وبعد يومين قال عزوز لصاحب الورشة: أنا أعرف الوزير. فضحك عليه صاحب الورشة كثيرا. وفعلا بعد يومين مر الوزير وسلم على عزوز. جن جنون صاحب الورشة وقام بتزويجه ابنته وأعطاه مكانه في الورشة. وبعد يومين قال عزوز لصاحب الورشة: أنا أعرف بايدن رئيس أمريكا. هذه المرة انزعج صاحب الورشة وظن أن عزوز يقوم باستغبائه، فقال له عزوز: تعال نسافر وسأريك.